الجيش وما يقدش بها. Bon، الجيش يمكن له يتحل bagage كامل، ولكن c'est pas logique. راه en fin de compte كيبقاو ولادك. Donc شوف انت علاش اذا ما ربيتيهمش. ما هذا هو حب الوطن. راه ملي كتربي واحد ما يمكنش يضرب بلادو، ما يمكنش يجي ويعوج بلاكا، ما يمكنش يجي ويهرس bon feu rouge ولا انارة عموميه ولا ماشي. الحمد لله، الحمد لله، الامور غادية وكتحسن. ولينا نلقاو البلايك في بلاصتهم، نلقاو الاناره العمومية كدوز في الليل، كتلقى الاحياء الشعبيه، لان كانت هاد الظاهرة كانت كثيرة بزاف الاحياء الشعبيه. Les jeunes بحال اللي عندهم واحد السخط معين، وكان bien sûr كاين عباد الله اللي كيشحنوا، كاين اللي كاين الفقر، كاين المخدرات، كاين بزاف ديال. راه ماشي un jeune كيجي وكي يعني كيبدا يرعرع ويخرج يبدا يهرس. كاين واحد الفئة هذيك راه واخا دير معاه اللي درتي، هذاك الحل الوحيد هو كتشدو كتديه فين كيديوهم. ولكن كاين بزاف بزاف بزاف. انا تعاملت مع les jeunes بزاف، والله ثم والله الا vraiment كنت كان في واحد الحي هنا الشعبي، راه بالنسبة les Tangérois كيعرفوه، تظاهرة رياضيه، عندي موثقة كلها ب les vidéos، بالنتائج، بالصور، بالصور ديال les médailles. 48 فريق في ثانوية ابي العباس السبتي، 48 فريق. وكنت كنجي السبت في العشيه، كان عندنا chaque semaine كان واحد المجموعة ديال المباريات، bien sûr بثمن النهايه، بالربوع، et cetera، حتى ال finale. وتعاونت معنا جمعية الاباء، شرينا لهم les t-shirts، les espadrilles، les gants. خلاص داك الحفل كانوا فيه واحد المجموعة ديال الجوائز، وجاو الاباء. وعرفتي راه c'est هذوك العناصر حتى اللي كان شوية ال niveau ديالو هابط وال quartier اللي l'entourage ديالو، والله ملي كان كيدخل المؤسسة بالله الا كاين ينضبط. وباقي لحد الان كنلقاهم راهم بولادهم دابا ولا، والله العظيم واحد اش غنقول لكم، واحد la sensation extraordinaire. هذاك هو ال grade ديالنا حنايا. اما ما كنتسناش انا. الحمد لله خرجنا، خرج الله سربيسنا بخير. دابا j'espère هاد الناس هادو اللي مع هاد الوضع، دابا هضرنا على التعليم، انا غنهضر ولكن انا خارج التغطية دابا. رجل التعليم، لا ملي كنهضروا على رجال التعليم، وانا ابن رجل التعليم رحمه الله، زعما راه ماشي الاسرة عندي تبارك الله شحال في التعليم، وربما في الاخوة ديالي انا اللي ما قاريش. اطيب خلق الله هما رجال التعليم. هذا ماشي مشموم ديال الورد ولا لا، هذه هي الحقيقه. تلقى شي موسخ، شي دوكر من دوك، واستسمح على هذه الكلمة هذه، ما بغيتش نقولها بالعربية لان ربما يعتبرها واحد كنهين شي ناس، ولا كاين شي وحدين والله ما يستحق داك ال titre رجل التعليم، رجل التربية وتعليم. شي واحد كيقول لك لا خصنا الطفل خصو يجي مربي. الاباء مساكن كيتقاتلوا مع طرف الخبز، ملي يصيفط لك ولدو انت راه كتساهم في التربية ديالو بطريقة مباشرة وغير مباشره. اوف، ما كنهضر على هذا الموضوع هذا اتحسر على ما وصل اليه التعليم ديالنا. والله خصو النيات الحسنة من جميع الجهات. تلقى قضية القطاع الخاص، تريكه وحده، راه فين ما مشى راه غيعيش في المغرب، سواء هنا ولا هنا. امتحانات الاشهاديه راه كتكون مشتركه، راه والله ما عنده ال niveau. اللي كنعرف انا كنهضر من قلب الدار، التصحاح les barèmes بالحراسه. كتكون فلاتات هكا ما، ولكن حنا كنهضروا على بحال دابا الامن في المغرب، ما نقولوش كاين فوضى في المغرب، كاين مرة مرة كيبان شي حمق هز شفرة خارج في الشارع، ماشي غادي نقولوا بان ما كاينش الامن في المغرب ولا لا. سيدي، كاين الامن في المغرب، وهاد المدة ديال الحياة ديالي كاملة راه ما خليت الشوارع فين مشيت، ما خليت، سافرت بالليل، بات في الزنقه، والله الا بت في الزنقه. هذه اول مرة كنقولها. كتكون شي حالات هكا معزوله، ما نبقاوش. البلاد ديالنا اروع بلد. انا السي عبد اللطيف، لا عاش من مس الوطن وسمعة الوطن، شكون ما كان. المغرب هو المغرب، فيه الدم ديالنا كيجري فيه، التراب ديالو اصاحبي. وبنادم كيخرج لبرا وهذا يبقى يعرق البلاد، سير الموسخ، سير بالك، بزاف عليك المغرب، شكون ما كنتي. طولت عليكم، تحياتي والى يلا.